السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. النهارده احنا هنعمل موهيتو الليمون بالنعناع. هنعمله زي بتاع الكافيهات واحلى كمان. ما احنا لما نيجي نقول للولاد هنعمل لكم عصير ليمون بالنعناع يقولوا لا، ويروحوا الكافيهات علشان الالوان اللي حضراتكم شايفينها وعلشان الشكل كمان بيخطف عيونهم بيدفعوا فلوس قد كده في الموهيتو الليمون بالنعناع. لا، احنا هنعمله احسن كمان من بتاع الكافيهات وباشكال وباطعم مختلفه. يلا بقى عشان احنا مستعجلين. بصي حضرتك هتجيبي معايا، انا عملت 5 ليمونات. هتجيبي 5 ليمونات كده وهتقشريهم كويس وهتقطعيها من النص وهتشيلي البذر وهنحطهم في الخلاط. انا حطيتهم هنا وضربتهم في الخلاط. لكل ليمونه معلقه سكر. حلو كده. وهنبقى لازم معاكي شويه نعناع فريش كده عشان تبقى زي بتاع زي بتاع الكافيه بالظبط. هتغسلي النعناع وهتجيبي الورق وهتحطي معاه كأنك بتعملي ليمون بالنعناع عادي جدا. هنضربه في الخلاط وهنصفيه كويس جدا. طب قد ايه الميه يا رودي؟ يعني ال5 ليمونات هنحط على كل ليمونه نص كوبايه من الميه. يعني انا ده حطيت 5 وممكن تحطي 6 ليمونات كمان. وهاتي كمان بتاع 3 ليمونات 4 ليمونات واغسليهم كويس وقطعيهم شرايح واركنيهم على جنب. وشويه تلج. هنجيب بقى اول كاس كده. هنعمل اول حاجه الليمون بالنعناع العادي التقليدي. هتجيبي كوبايه وتحطي فيها تلج وهتحطي فيها شويه ليمون بالنعناع واي نوع صودا عند حضرتك هتحطيه فيه وبس خلاص، وشويه نعناع وشرايح من ليمون وبقى موهيتو ليمون بالنعناع العادي. طب احنا عايزين الالوان بقى اللي بتخطف كده. هتجيبي اي لون طعام صحي بتجيبيه من عند اي عطار. هتقولي له عايزه لون طعام صحي اللون الازرق. هتجيبيه. وطبعا عشان الكاسات زي ما بتبقى شايفينها في الكافيهات هتجيبي شوية سكر وهتحطي اللون وهتقلبي حضرتك. وهتجيبي اي عصير او شوية عصير من اللي احنا لسه ضاربينهم هتغطسي الكاس وهتحطيه في قلب السكر. اداكي اللون القمر ده. حلو كده. تاني اللون الاحمر ده هيبقى اللون بطعم الفراولة عشان يديكي نكهة الفراولة. هنحط تلج وهنجيب شوية طبعا حطينا في الازرق لون طعام ازرق. وبعدين حطينا شوية تلج وهنا حطينا لون طعام بطعم الفراولة وحطينا شوية تلج. وهتحطي شوية نعناع وشوية شرايح ليمون من اللي حضرتك قطعتيها حطيها في الكاسات. وهننزل بالليمون اللي احنا ضربناه مع النعناع والسكر وصفيناه كويس. هنحط كده بس بالمعلقة كده عشان ننزل واللون كله ما يبقاش فوق. وكملي بأي صودا زي ما حضراتكم شايفين كده. بصوا بقى الشكل. او شوية نعناع وشوية نكمل بصودا. طبعا احنا جايبين صودا ليمون مصري. بس هنحط بقى شرايح ليمون ونحط نعناع وبس. خدي احلى كوباية موهيتو باطعمة مختلفة. حضرتك بقى ممكن تعمليه باي طعم. ممكن تجيبي جيلي تحطيه مكان اللون مكان لون الطعام. ممكن تعمليه بالالوان الطعام الصحية. بس بتديكي اي لون حضرتك تحبيه تجيبيه وتعملي بيه. هو ده الموهيتو ليمون بالنعناع. موهيتو ليمون بالنعناع الغلابة. ايه رأيكم بقى فيه؟ شكل وطعم بجد يا بنات عجب الولاد جدا وقالوا زي بتاع الكافيه بالظبط. لايك وشير لو عجبكم الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.